اليوم من المانيا برلين بس متوجه على هامبورغ، وهنا أنا وصلت لمحطة القطار ورحت اشتري كرواسان على مود بالطريق ما اموت من الجوع. اخذت من هاي ومن هاي، انصحكم تجربوها. اهم شيء من هذا العصير كلش طيب، واهم شيء هم موزن بيها فيتامينات. اشتريت قهوة على سريع وتوجهت للقطر، لقيته قاعد ينتظرني، همزين ما عافني وراح. المهم صعدت هنا وكان القى باب هناك وقلت لها افتح يا سمسم، كانت تنفتح سبحان الله. بصراحة انا احب كلش الطبيعة، وشوفوا هالمناظر الطبيعية 100% كلش حلوة. هنا أنا وصلت على منطقة اللي يلعبون ببجي يعرفوها، اسمها الحاويات، تسوي tag صاحبك كان يكمبر بيها. ما توقعت هامبورغ هيجي حلوة، بدايتها تبشر بالخير. شوف الجمال، دا تشوفون هاي الناس اللي قاعدة تمشي، هذول كانوا كلهم صاعدين وياي بالقطار. وهنا أنا اجاني وليد يستقبلني، بصراحة كنت كلش مشتاق له. هلا. وهنا أنا رند وميمي وكنزي كانوا ينتظروني بالمول، فدوى للبنوتات الحلوات. بس شوفوا لي هذا ال gamer، gamer السده. وهنا انا ووليد دخلنا المطعم سوري على مود ناكل معجنات، هاي يسموها محمرة بالقشقوان. وهنا انا وليد يقول لي اضرب اضرب اضرب، وهذا شاب ابراهيم عراقي يشتغل بالمطعم، والله ما قصر. نسيت اقول لكم سالفة، ايش وقت تعطوني like؟